مرحبا، أنا مها وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم بهيدا البودكاست أنا رح أحكي شوي، يعني رح أحكي على مهلة ورح أحكي بطريقة كتير واضحة كرمال تقدروا تفهموا وتتعلموا كلمات جديدة. الموضوع اليوم هو التدخين بلبنان، تدخين أو الدخان. رح خبركن اليوم عن اللبنانية، إذا هن بيدخنوا أو ما بيدخنوا وشو بيدخنوا، يعني بيدخنوا سيجارة أو بيدخنوا شي تاني مثلا مثل أرجيلة يعني هوكا أو شيشة. هيدا هو الموضوع لليوم، فيلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول شي إذا بدي خبركن شوي عن الوضع بلبنان. كيف الوضع هون بلبنان؟ يعني ناس بدخنوا كتير أو لا؟ بلبنان عن جد الوضع بخوف بخوف، يعني مخيف. يعني نحنا لما نشوف الوضع كيف منخاف، لأنه في كتير ناس بدخنوا هون وأكترية الناس بتدخن شو سيجارة. يعني نحنا منقول بلبنان دخان، هيك منقول بالفصحى تدخين، بس نحنا منقول دخان. فأكترية الناس بدخنوا السيجارة العادية يعني، وفي كمان جزء كتير كبير بدخن أرجيلة، ونحنا منقول بأرجل، يعني ما منقول بدخن أرجيلة قليل. عادة منقول إنه في كتير ناس بيأرجلوا بلبنان. أوكي، عن جد يعني بيقولوا إنه تقريبا 40% من الناس بلبنان بدخنوا أو دخان أو أرجيلة. ما بعرف إذا هيدا الرقم مزبوط، يعني 40% يعني رقم كتير عالي يمكن لأنه هون بلبنان الدخان، يعني السيجارة الدخان كتير رخيص. يعني عن جد يمكن تتفاجئوا إذا جيتوا على لبنان وشفتوا إنه أكيد نحنا في عنا كتير أنواع، يعني في كذا نوع دخان. في النوع اللبناني يلي هو النوع الرخيص، أرخص شي، هو يلي نحنا يعني بنزرعه بلبنان. يمكن بتعرفوا يمكن ما بتعرفوا إنه نحنا بلبنان في عنا دخان بلدي، يعني منقول بلدي يعني موجود هون بالبلد، ما منجيبه من برا. هيدا الدخان الوطني، دخان البلدي. في كتير ناس هون بيزرعوا دخان وعايشين من هيدا المصلحة. شو يعني المصلحة؟ يعني هيدا الشغل، يعني هن هيدا هو شغلهم. بينطروا من سنة لسنة الموسم. يعني موسم الدخان شو يعني؟ يعني مثلا بشهر بعتقد شهر 3 شهر 4 ماكسيموم لازم يزرعوا الدخان وينطروا لا يطلع الدخان تقريبا بالصيفية، آخر الصيفية بشهر 9. المهم مش موضوعنا هيدا الموضوع هو انه هيدا الدخان الوطني البلدي أرخص بكتير. تخيلوا انه علبة الدخان الوحدة، يعني العلبة بيجي فيها 20 سيجارة، العلبة كلها حقها أقل من $1، يعني 20 سيجارة أقل من $. يعني عشان هيك يمكن في كتير ناس بدخنوا. ما بعرف هلأ أكيد الأنواع التانية يلي هي جاي من برا بتكون أغلى، ما بعرف بالضبط قديه الأسعار، بس في $2 في $3، يعني حسب العلبة وحسب الماركة. تمام، فهيدا هو الوضع بالنسبة للدخان. وبالنسبة للأرجيلة كمان في نسبة كتير كبيرة من اللبنانية بأرجلوا،
وأرجيلة يعني شيشة مثل ما قلت لكم، أو ما بعرف أنتوا شو بتقولوا لها، هوكا. المهم الأرجيلة بلبنان كتير صارت مهمة يعني. الأرجيلة بلبنان صارت جزء من الحياة اليومية، هي والسيجارة، أو جزء من الحياة الاجتماعية بصراحة أكتر. يعني هلأ إذا بتسألوا في كتير لبنانية بيقولوا نحن ما منأرجل لما نكون بالبيت لحالنا، منأرجل إذا كنا ظاهرين، إذا كنا بالكافيه مع أصحابنا. فبيحبوا يدخنوا يعني تدخين اجتماعي، بيحبوا يأرجلوا لما يكونوا مع حدا. وعادة يعني في كتير هيك ناس من أصحابي بيعملوا هيك، كل شخصين بيطلبوا أرجيلة وحدة مثلا بالكافيه وبيأرجلوا هيدي الأرجيلة مع بعض. يعني كل واحد بياخد الأرجيلة بالدور، 5 دقايق هيدا و5 دقايق هيداك. فإذا بدنا نعمل مقارنة صغيرة يعني بين الدخان، بين السيجارة يعني وبين الأرجيلة، بيقولوا أنه بلبنان الأكترية بدخنوا عادة، تدخين عادة، يعني بدخنوا السيجارة. وهيدا النسبة هي أكبر من النسبة يلي بتدخن أرجيلة. أوكي، هيك بيقولوا. بس بدي أقلكن شغلة كمان، إنه في نسبة كتير كبيرة هلأ بتأرجل من الشباب، يعني الشباب والصبايا الصغار، وصراحة في منهم كمان تحت 18 سنة، يعني المراهقين كمان هلأ عم بأرجلوا بطريقة كتير كتير شو بدي أقول، بطريقة كتير شو هي الكلمة اللي عم فتش عليها، عم بأرجلوا بطريقة خطيرة إذا بدنا نقول. شو يعني بطريقة بتخوف يعني كمان. الموضوع مش مزحة، أو الموضوع مش بسيط عن جد. يعني إذا كان أرجيلة أو دخان، بالنهاية هيدا الشيء أكيد كلنا بنعرف إنه تدخين يعني، وتدخين مضر بالصحة، يعني مش مفيد للصحة. يعني نحن بضرنا التدخين، بضرنا، بيأذينا، بيسبب لنا مشاكل، بيعملنا أمراض. يعني عشان هيك بنقول مضر، تدخين مضر. فهلا في كتير صبايا وشباب عم بأرجلوا من عمر 13 سنة، حتى في مراهقين عم بأرجلوا، ونسبة كتير عالية. نسبة عالية يعني. ما بعرف إذا مزبوطة الأرقام يلي شفتها، يعني بيقولوا إنه 30% تقريبا من الشباب والصبايا أو حتى المراهقين عم بأرجلوا هلأ بلبنان. يعني هيدا النسبة يمكن أعلى نسبة بالعالم، ما بعرف. فهيدا هو الفرق بين الأرجيلة والدخان. يعني صراحة قليل ما نشوف شباب وصبايا صغار، يعني خاصة تحت 18 سنة عم بدخنوا سيجارة عادية. قليل ما نشوف هيدا الشي. بس الأرجيلة كتير عادية، يعني شي مش غريب، ومنشوفه كتير يعني مع الأسف كتير موجود هلأ. ما بعرف يعني، هيك هو، هذا هو الوضع هلأ. يعني في كتير ناس بيعتبروا انه الأرجيلة صارت جزء من الحياة الاجتماعية، يعني كأنه نحن ما فينا نظهر نشوف أصحابنا، ما فينا نلتقي بأصحابنا إلا ما نأرجل. يعني كأنه هيدا الشي صار أساسي. ما في، قليل ما نشوف مجموعة بقهوة أو بكافيه أو بمطعم قاعدين مع بعض بدون أرجيل، كتير قليل عن جد. يعني مثلا أنا ما بأرجل ولا بدخن، بس يعني 90% من رفقاتي بأرجلوا، ودايما لما نظهر دايما بيكون في أرجيل على الطاولة يعني. يعني كأنه أنا غصب عني بدي أرجل معهم. يعني حتى لو أنا فعليا بالواقع بالحقيقة ما عم بأرجل، بس أنا عم بضطر
شو شم كل هيدا الدخان يعني الموجود. ما في غير حل. ما فيني أقول للشخص التاني إنه بليز ما تأرجل، والشخص التاني كمان هو ظاهر لينبسط ويأرجل، ما رح يعني مثل ما منقول يستغني عن الأرجيلة كرمالي، يعني ما رح يترك الأرجيلة كرمالي أنا. فأنا لا أنا فيني أطلب هيدا الطلب ولا الشخص التاني يمكن مستعد إنه ينفذ هيدا الطلب. أوكي، فهيدا الوضع يعني بلبنان عن جد. قليل ما نشوف مثلا بقهوة منطقة للأشخاص يلي ما بدخنوا ومنطقة للأشخاص يلي بدخنوا. هلا أكيد في بس بالمطاعم يلي يمكن كبيرة أو مهمة أو ما بعرف صراحة، أنا كتير كتير قليل ما بشوف هيدا الشي. أكترية القهاوي أكترية المطاعم يعني كل الناس بيقعدوا مع بعضهم. اوكي، ويمكن بيقولوا ماكسيموم انه اذا انت ما بدك تدخن او ما بدك تأرجل بتقعد على الشمال، واذا انت بدك تأرجل بتقعد على اليمين. بس بالنهاية نحن كلنا رح نكون قاعدين مع بعض بنفس المحل. يعني هيد ما بعرف اذا لها معنى، يعني كلنا رح نشم نفس الهوا، ما في شي يعني بيعزل بين المنطقتين. اوكي، هيدا مشكلة يعني عن جد. بس نحن هيك يمكن لأنه أكترية الناس هلأ عم بأرجلوا، وأكترية الناس ما عندهم مشكلة بهيدا الموضوع. هيك صار الوضع. هلأ أكيد بالصيفية مش مشكلة لأنه كل الناس بتقعد برا، بس بالشتوية هون المشكلة، ما فينا نقعد برا أصلا. قليل ما نلاقي محلات فاتحة يعني بمكان مفتوح، لأنه في الشتاء في هوا أكيد، ما في طاولات ما في كراسي، يعني نحن مضطرين نقعد وجوا أكيد رح يكون في دخان كتير. يعني تخيلوا المنظر كيف رح يكون بالشتوية إذا بتفوتوا على أي كافيه أو على أي مطعم يعني رح تشوفوا هيك مثل غيمة كبيرة بيضة بالكافيه. ما بعرف يعني هيك أنا بالنسبة لي هيك بشوف الموضوع. يمكن الناس تقلي لا عم بتبالغي مش لهالدرجة، بس ما بعرف، هيك أنا بحس. يعني يمكن لأنه أنا ما بأرجل وما بدخن بلاحظ هيدي الأشياء أكتر وبتضايق، يعني بنزعج منها. بس هيك. فإذا جيتوا شي مرة على لبنان وأخدتوا تاكسي مثلا، مش تاكسي يعني لحالكم، يعني إذا أخدتوا زيارة سيرفيس، يعني إذا كان في بالسيارة ناس غيركم أنتو، مش غريبة صراحة إنه حدا من هول الأشخاص اللي بالسيارة يقرر إنه بده يدخن سيجارة بالسيارة. يعني مش غريبة إذا هو فتح علبة الدخان وولع سيجارة، مش غريبة. هلأ أكيد في ناس بتنزعج بتتضايق، وفي ناس ممكن تطلب تقول إنه لو سمحت مثلا أنا ما بدي شم ريحة الدخان أو أنا بتضايق من الدخان. فهيدا الشخص يمكن أوكي، يمكن يقول عفوا يعتذر ويطفي السيجارة، ويمكن يقول لا مثلا ما بدي أطفي السيجارة. هلا بعتقد هلا صار في قانون جديد انه بيقدروا يدخنوا بسيارة التاكسي، بس صراحة ماني أكيدة من هالشي. يعني كتير نحنا بنشوف هيدي القصص وهيدي الأشياء مش غريبة. لا كتير ناس بدخنوا. وهلا أكيد إذا بدكم تفوتوا على بنك، إذا بدكم تفوتوا على مستشفى، ما رح تقدروا تدخنوا جوا، ممنوع. بس بنفس الوقت صراحة في كتير شركات مسموح التدخين فيها. شو بيعملوا مثلا؟ بيكون في غرفة على الطابق وبيقدروا يدخنوا فيها وبالمبنى، يعني مش برا، فيهم يفوتوا على هيدي الغرفة مثلا بتكون قريبة على الحمام ما بعرف، وفيهم هنيك يدخنوا. يعني مش ضروري انه يظهروا من المبنى لا يقدروا يدخنوا، مش مشكلة. فأكيد حسب الشركة حسب الشخص. يعني مثلا أنا ما بدخن، جوزي ما بدخن، ما في عنا بالبيت أرجيلة، ما عنا دخان، بس بيي بدخن
وعمي يعني بي جوزي كمان بدخن. فلما يجوا لعندي يعني إذا أنا بدي أقلن إنه بليز ما تدخنوا بالبيت، احتمال كتير كبير إنه كتير يزعلوا، كتير يتضايقوا كتير ينزعجوا، ويمكن حتى يعتبروا هيدا الموضوع إهانة لألن، إنه أنا كيف عم بطلب منهم هيدا الطلب مثلا، هيدا الشي مهم بالنسبة لألن، وإذا أنا بدي أمنعهم يعني إذا بدي أقلن ممنوع تعملوا هيك عندي بالبيت، احتمال كتير كبير إنه يزعلوا. فمثلا عمي يلي هو بي جوزي أنا ما فيني أقله هيك أبدا، ما في يعني رح يفهم الموضوع غلط أو رح يزعل، وخاصة إنه هو طول النهار بدخن يعني وما بيعمل شي غير طول النهار يعني بيقعد وبدخن، سيجارة رايحة سيجارة جاية، سيجارة ورا سيجارة. نفس الشي بيي، يعني بيي أول ما يوصل لعندي على البيت، أول ما يقعد حتى أو قبل ما يقعد على الكنباية بيطلب مني منفضة، بقول لي بليز جيبي لي منفضة. منفضة شو يعني؟ يعني منفضة نحن بنستعملها لما ندخن كرمال يعني ننفض السيجارة يعني لما تولع السيجارة ويصير فيه هيدا الرماد، يعني مننفض الرماد بالسيجارة كرمال ما يوقع الرماد على الأرض، هاي هي المنفضة. فأنا هيك بي أول ما يوصل قبل ما يقعد قبل ما يوصل على الكنباية بيقول لي بدي منفضة، وببلش سيجارة ورا سيجارة ورا سيجارة. بالصيفية مش مشكلة بنفتح الشباك بنفتح الباب، بس بالشتا شو يعني ما بعرف هذه مشكلة. هون بترجع لكل شخص. أنا صراحة في عندي رفقة بأرجلوا بس مثلا ما بحبوا يأرجلوا ببيتهم، تعرفوا يعني الموضوع مش كتير يعني عملي، ما بعرف في دخنة خاصة الأرجيلة بتعمل دخنة كتير كبيرة وقوية وريحة، ونفس الشي الدخان. ايه في ناس كتير بيقولوا انه للضيوف انه بليز نحنا ما بنحب الأرجيلة بالبيت، وفي ناس بيستحوا عن جد يعني بيخجلوا ما بيحبوا يقولوا لا. وخاصة انتو بتعرفوا أهمية الضيف عند الشخص اللبناني، يعني نحن اللبنانية كتير بنحب الضيف، أو حتى لو ما كنا بنحبه بس لازم نهتم فيه، يعني نحن هيك عاداتنا. أنا عملت بودكاست عن هيدا الموضوع إذا بتحبوا كمان تسمعوه عن الضيوف. ف يعني أنا لو إذا كان عندي ضيف حتى لو أنا هيدا الضيف ما بحبه، بس ما بحب قله لا، يعني ما بعرف شو هالمنطق صراحة يلي عنا إياه، يعني أنا مش مبسوطة بهالوضع يعني. بس إنه هيك عاداتنا إنه نحن الضيف ما لازم نزعله ما لازم نزعجه، لأنه هو عنا ببيتنا لازم يجي مبسوط ويفل مبسوط، حتى لو كان هيدا الشي على حسابنا نحن. يعني إذا هيدا الشخص حتى لو كان عم يعمل شي بيزعجني أنا لازم أسكت. ما بعرف هيدا المنطق صراحة كيف هون شغال يعني، أو كيف نحن هيك منفكر ما في منطق بالموضوع، بس نحن هيك. يعني أنا صراحة يعني بيجي لعندي رفقات دايما وكلهم 90% منهم بأرجلوا، وأنا بعرف إنه هن بحبوا الأرجيلة، بحبوا هيدي القعدة، بحبوا يأرجلوا لما يكونوا مجتمعين يعني مع أصحابهم. فأنا بقول مش مشكلة يعني ماشي الحال، ما بقلن لا. بس بالرغم من إنه هيدا الشي بضايقني لأنه أنا ما بأرجل، هذا هو الوضع عرفته. بس بقول يلا أنا مهم إنه رفقاتي يكونوا مبسوطين مرتاحين لما يجوا لعندي، وماشي الحال يعني مرة بالشهر إنه ما راح يصير شي مش مشكلة. فايه هيدا هو الوضع هون بلبنان. يعني هلأ إذا جيتوا وبدكن تروحوا على أي كافيه أو على كافيه خلينا نقول، أول ما توصلوا تقعدوا قبل ما الويتر يجيب المنيو، قبل ما يجيب المي، قبل ما يعمل أي شي بيسأل هيدا السؤال: بتحبوا تمشوا أراجيل؟ يعني بتحبوا إنه نجيب لكم أراجيل؟ بتحبوا تأرجلوا أرجيلة؟ دايما هيدا السؤال أول سؤال، لأنه في كتير ناس أول ما يوصلوا ببلشوا دغري بالأرجيلة وبعدين على مهلهم بيطلبوا شي تاني. أوكي، فهيك شو بدي أقلكن كمان شي تاني. أكيد ما في داعي خبركن
إنه الأرجيلة مضرة والدخان مضر بالصحة، كلنا بنعرف هيدا الشي، بس يعني هيدا الواقع. يعني الناس حتى لو عارفة، حتى لو بتعرف هيدا الشي، ما عندها مشكلة بالموضوع، ما عندها مشكلة تدخن. وبس يبلش الواحد يدخن كتير صعبة إنه يوقف. يعني بصير عنده إدمان على النيكوتين. مثل بيي، أنا بيي بلش دخان كان عمره يمكن 13 سنة، وهلأ عمره صار 70. فمستحيل يعني، ما بعرف، أكيد مش مستحيل بس كتير صعب. إيه، هلأ بهيدي الأيام صراحة صار في عنا أشياء جديدة دارجة بالبلد. يعني شو دارجة؟ يعني كتير منتشرة وكل الناس عم تعملها، اللي هي السيجارة الإلكترونية أو الفيب أو شي تاني يلي هو آيكوس، يلي أنا عن جد شخصيا ماني عارفة شو الفرق بين الاثنين. في شوية فرق حسب ما فهمت. في شي الفيب ما فيها دخان، يعني فيها بس مثل فابور أو شي. وأما الآيكوس إنه هي فيها دخان بس ما بيحرق الدخان بطريقة كاملة 100%، بس بيسخن الدخان. عن جد ماني عارفة صراحة شو الفكرة. يعني بالنهاية كله دخان، كله دخان. وهلأ هيدا الشي كتير دارج، في كتير ناس هلأ عم بدخنوا فيب أو آيكوس، بالنسبة لألن شي دارج أو شي كول أو شي على الموضة. يعني هيك هلأ، هيك نحن هلأ صرنا. وكتير في ناس شباب يعني وصغار بدخنوا هول الاشياء. فايه هيدا كان كل شي بالنسبة لموضوع التدخين أو موضوع الدخان والأرجيلة. يعني هلأ صرتوا تعرفوا إنه الأرجيلة أكتر من الدخان، يمكن صارت جزء كتير كبير من الثقافة أو الحياة الاجتماعية، خاصة بالقهاوي بالمطاعم. أوكي. كتير ناس أنا بعرفهم ما بيظهروا إلا ما ياخدوا معهم أرجيلتهم. يعني بياخدوها معهم من البيت لوين ما يروحوا، إذا كانوا رايحين زيارة لعند حدا ليقدروا يأرجلوا يعني عند هيدا الشخص. فهيدا الشي منه غريب. وإيه، خبروني بليز شو رأيكم بالموضوع، كيف الوضع عندكم انتو ببلدكم محل ما انتو عايشين؟ الدخان رخيص أو غالي؟ الأرجيلة شي غريب أو مش غريب؟ قولولي إذا تعلمتوا كلمات جديدة، وإذا عندكم أي اقتراحات للمرة الجاية. وأكيد بدي أقول ميرسي لكل يلي عم يدعموني على باتريون وعلى يوتيوب. وأنتوا إذا بتحبوا تدعموني فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا وتاخدوا النص تبع هيدا البودكاست وكل الفيديوهات. وكمان فيكن تاخدوا ليستا بالكلمات الصعبة أكيد مع ترجمة. وإيه، بتمنى نهاركن يكون حلو. إن شاء الله بشوفكن بفيديو جديد قريبا. مع السلامة.